السلام عليكم الاخوان، تحية كبيرة لكم. هذا message للفلاحه اللي ولاو كيبيعوا البطاطا بالتراب ديالها. نتمنوا من الله ان هذا ال message يوصلكم. خاصك تفهم، ها شوف شحال ديال التراب، شوف شوف هذا السيد هذا شحال، وهذا الشيء راه كله مخلصوا، ياك مخلصوا في الميزان، هذا الشيء خاص في الميزان. واخ ها هي واحد 8 كيلو هنا ديال التراب. خاصكم تفهموا الفلاحة علاش كنقولوا لكم اتقوا الله، لان كاينين العيالات اللي عندهم اليتامى، رجاله ديالهم ميتين الله يرحم، وعندهم اليتامى، وكتصب وكتجفف الديور وكتجفف الدروج ديال عباد الله، وكتجيب ذاك الرزيق وكتبغي تشري البطاطا وكتولي غاده بكيلو ديال البطاطا ورابعه ديال التراب. هذا كديو غير الذنوب والمعاصي. نتمنوا من الله انكم تتقوا الله في هاد العيالات وفي هاد الناس وفي هاد الفقراء. الى اليوم عندنا مشكل مع شي مسؤول، راه للاسف الشديد ولينا كنلقاو معاكم مشاكل، حتى نتوما كنلقاو معاكم مشاكل. اش كتنقي؟ تراب. شحال قدك تنقي؟ شحال قدك تنقي ديال التراب؟ شحال قدك تنقي ديال التراب؟ اتقوا الله. ورساله موجهة للمسؤولين على السوق ديال الخضار، الكاميون اللي يجيب البطاطا مع هاد التراب ما يدخلش للسوق، ما يدخلش وما يبيعش. حتى نتوما راه مسؤولين على هذا الشيء. تحية كبيرة لكم.